السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهارده ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الاعمدة على شكل القلب. سهل وبسيط واتمنى يا رب انه ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم اللون الغامق للقلب، واللون الابيض بيكون لون القاعده الخاص بالمفرش، وتقدروا تشكلوا الوان القلوب زي ما انتم حابين، وكمان لون القاعده زي ما انتم بردك حابين، بس دايما بيكون لون القاعده لكل المربعات واحد. الاختلاف بس بيكون في الوان القلوب فقط لا غير. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. نقدر نكون من مربعنا النهاردة بطانية بيبي او مفرش سرير، او ندخله كمان في مفرش للسفرة، وممكن نعمل منه كمان ستارة، وممكن نعمل منه حاجات كتير جدا ان احنا ندخله في الملابس. نعمل منه شال مستطيل او كارديجان، او ندخله في بلوزة في منتهى البساطة والسهولة. بيكون حلو جدا وجميل. بسيب مسافة من الخيط وابتدي اكون على ايدي دائرة سحرية على 2 من الاصابع. ابتدي الف الخيط بالشكل ده، واجي للامام واجيب الخيط عكس بعض وارجع تاني للخلف والف ايدي الناحيه التانية. تكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقه الاولى، بكون فوق الحلقه التانية اسحبها من تحت الاولى، وخرج الف ايدي وخرج الخيط من على ايديا واحده واحده. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف خيط البدايه بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائره السحريه في النهايه، وطرف الخيط المتصل بالشله ببتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. مش هقدر اشتغل داخل الدائره قبل ما اقفلها. نقفلها ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها، وبعتبر نفسي ارتفعت سلسله. السلسله اللي ارتفعتها دي بتقوم معانا بدورين. الدور الاول هي قفلت لي الدائره السحريه، والدور الثاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى. لو بشتغل غرزه حشو هتبقى هي الارتفاع، مش هشتغل حاجه تاني. لكن لو بشتغل الغرزه ارتفاعها اكبر من السلسله، بزود عدد السلاسل الباقيه للارتفاع الغرزه الاولى. طيب غرزتنا هي غرزه العمود بلفه، لان احنا في بدايه الفيديو قلنا بنشتغل مربع الاعمده، اذا بنشتغل بغرزة العمود بلفة. ارتفاعي للعمود بلفة بيكون 3 سلاسل، هعتبر نفسي اشتغلت منهم واحدة، يبقى بقالي 2. 1 2. بنقول ان دوت، او بنعتبر ان دوت اول عمود بلفة بيكون معايا، وهكون كمان 2 عمود بلفة. الف الخيط على الابرة، بيكون عندي حلقة، بلف الخيط على الابرة بيكون معايا حلقتين. هدخل فراغي بقى منتصف الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج منها. السطر الاول كله بيكون بلون القلب، يعني بتكوني السطر الاول بلون القلب اللي انت بتشتغليه. كده كونت عمود 2 3. محتاجة اكون 4 مجموعات مكونين من 3 عمود بلفة، وما بين كل 3 عمود و3 عمود هاخد سلسلتين مسافة. 1 2. هرجع تاني 3 عمود بلفة. طيب الدائرة واسعة ومش عارفة اشتغل، بشد خيط البداية بضيقها شوية، هدخل اشتغل 1 2 عفوا 3. دي تاني مجموعة، هاخد سلسلتين 1 2، وارجع اكون 3 عمود 2 سلسله، 3 عمود 2 سلسله، وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني، وكده خلاص كونا 1 2 3 4 مجموعات، كل مجموعه فيهم فيها 3 عمود بلفه، وبعد كل 3 باخد سلسلتين مسافه. خيط البدايه ببتدي اشده، بقفل منتصف المربع، هبتدي اخد بردك خيط البدايه ده معايا في ظهر الغرز اللي بشتغلها. بعد ما اخدت سلسلتين هروح بقى لثالث سلسله ارتفاع انا اشتغلتها، اعوذ بالله من كلمه انا. 1 2 دي رقم 3، بدخل فيها وبخلي كمان معايا خيط البداية على الإبرة، ألف الخيط وأسحب من تحتهم، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة وغرزة المنزلقة. طيب احنا بنشتغل مربع أعمدة، بالتالي بنشتغل فوق الأعمدة. إذا فوق ال3 عمود هشتغل 3 عمود، ولما أوصل للسلسلتين بشتغل زاوية مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3 سلسلة. هبتدي طبعا أول عمود اشتغلت فوقيه عمود، اروح لتاني عمود بقى اشتغل عمود زيه، تالت عمود بشتغل عمود زيه. السطر التاني كمان بيكون كله بنفس لون القلب. كده اشتغلت على 1 2 3، اشتغلت على 3 اللي تحت، 3 زيهم فوق. هلف الخيط بقى فوق السلسلتين دول، بشتغل 2 عمود 2 سلسله 2 عمود بلفه. 2 عمود منهم بيروحوا للمجموعه دي، و2 عمود بيروحوا للمجموعه دي، والزاويه دي بردك 2 عمود هيجوا للمجموعه دي، و2 عمود هيجوا للمجموعه دي. اذا انا من كل زاويه باخد 2 عمود، لكل مجموعه باخد من الزاويه دي 2 ومن الزاويه دي 2. اذا على الثلاثه لو زودت 4 2 و2 هنبص نلاقي عدد الاعمده لكل مجموعه بقى 7. 1 2 سلسلتين، 1 2 كمان في نفس الفراغ، 1 2 عمود.
طيب المجموعة الأولى لسه ما كملتش لأن الزاوية اللي قبلها لسه ما اشتغلتهاش، لكن المجموعة اللي جاية هتكتمل، وده أول عمودين فيها هناخدهم من الزاوية اللي احنا اشتغلناها. أرجع أشتغل التلاتة عمود، فوقيهم 3 عمود، هيكون كده 1 2 و3 عمود يبقوا 5. ده كده رقم 3، واللي بعده رقم 4، واللي بعده رقم 5. طيب فين 6 و7؟ هيكونوا في الزاوية اللي في السلسلتين دول. 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة. 2 عمود هيكونوا للمجموعة دي، و2 عمود هيكونوا للمجموعة دي. يبقى كده 6 7. كده اكتملت المجموعة دي اهي. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 سلسلة، وابتدي اشتغل العمودين الباقيين في الزاوية ويكونوا أول عمودين في المجموعة اللي بعدها. 1 2، وارجع اشتغل على الثلاث اعمده 3 اعمده، وفوق الزاويه 2 عمود، 2 سلسله، 2 عمود، 3 عمود فوق دول. فوق الزاويه 2 عمود، 2 سلسله، 2 عمود، وهرجع لكم تاني نقفل في ثالث سلسله ارتفاع بغرزه منزلقه. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده اكتمل المربع باكتمال الزاويه الاخيره اللي اشتغلنا فيها 2 عمود، 2 سلسله، 2 عمود بلفه فوق السلسلتين اللي تحت. طيب احنا كده تمام، بس انا مضطره ارجع للعمود الاخير لسبب واحد بس، هو ايه؟ ان انا هبتدي اضيف للسطر اللي جاي لون المفرش الاساسي القاعده او اللون الابيض. لكن طبعا زي ما قلت لكم اختلاف او تدريج الالوان بنعمله زي ما احنا حابين، يرجع لكم تحديد الالوان اللي انتوا حابينها. هبتدي اشتغل العمود الاخير، هلف الخيط على الابره، هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون. ابتدي اسيب اللون اللي هو لون القلب، وابتدي بقى اجيب لون القاعده للمربع او المفرش، وابتدي اعمل حلقه عقده. بصوا يا بنات، بعمل حلقه على الهواء بالشكل ده، وبعد كده اقفل عقده بدايه، وهسحب الحلقه الجديده من الحلقتين الموجودين عندي على الابره. ابتدي بس اظبط ارتفاع الغرز، هخلي معايا كل الخيوط اللي انا بخفيها معايا في الخلف، وبخلي بخصوص كمان اللون اللي هو ايه، لون القلب، لاني هسحبه بعد كام غرزة. بعد 1 2 في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل واخلي معايا على ابرة كل الخيوط اللي بنخفيها معانا، اسحب بمنزلقة من الحلقات كلها من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. كده بكون اشتغلت العمود الاخير، وفي نفس الوقت ايه، اضفت ايه، اللون الجديد. الحلقة اللي باللون الابيض دي هي اخر عمود عندي تحت يا بنات، عشان ناخد بالنا. لا، هي الحلقة عفوا اللي بوصل بيها الوحدات. طيب هرتفع بقى بلون الابيض 1 2 3، وهعتبر نفسي اشتغلت العمود دوت باللون الابيض. هلف الخيط واشتغل كمان عمودين باللون الابيض كده 2، والعمود اللي جاي كمان باللون الابيض يبقى 3. لكن في اخر حلقتين من العمود اللي جاي هيرجع تاني للون اللي معايا كده. هلف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب الابيض هو اللي تحت، وهرفع على الابره اللون القلب، اخرج بيه من الحلقتين الموجودين عندي. علشان كده قلت لكم دايما الخيوط تكون في ظهر حرف الفي. هبتدي اشتغل على العمودين الباقيين، عمودين زيهم كده 1، واللي بعده كمان عمود. المسألة ما هي الا تلاعب بالالوان، وكتير عملنا او اشتغلنا مع بعض في موسم الشتاء اللي فات موضوع التلاعب بالالوان دوت، اشتغلنا بيه كتير جدا من الوحدات والمفارش، واتمنى يا رب ان كل الوحدات تنول اعجابكم. وصلنا للزاوية، ببتدي اشتغل بقى فيها 1 2 1 2 سلسلة، 1 2 عمود. طيب السطر كله خلاص، السطر كله هيكون بلون القلب اللي هو باللون بصوا يا بنات، انا مش عارفه هو بصراحه دوت هو مقارب للبطيخي والاورنج شويه، فمش قادره حد هو بيكون اسمه ايه بالظبط، انا مش خبيره قوي في الالوان. فبشتغل بقى بشكل طبيعي فوق كل عمود عمود، وفوق الزاويه اللي فوق السلسلتين بشتغل 2 عمود، 2 سلسله، 2 عمود، وهكذا لغايه ما نوصل للنهايه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وكده باقي لي اخر عمودين، 1 بخرج من حلقتين وارجع اسيب اللون القلب معايا واسحب لون القاعدة. هروح طبعا اللون معايا في الخلف هنا 1 2 3 سلاسل ارتفاع، بقفل فيها بغرزة منزلقة، وما ننساش طبعا ان احنا معانا اللون اهو.
في نفس المكان اللي انا واقفه فيه، وهاخد كمان عمودين من على اليمين وعمودين من على اليسار هيكونوا بنفس لون القاعده. لكن طبعا العمودين اللي على اليمين انا ما بقدرش اشتغلهم في بدايه السطر يا بنات، انا بعد ما بلف الدوران المربع بتاعي كله بوصل للعمودين دول. العمود اللي قبلهم لما باجي اشتغله في اخر حلقتين بغير للون التاني. واحنا زي ما احنا شايفين احنا بنسحب الالوان طول ما احنا شغالين ورا في خلف ايه الغرز بتاعتنا. 1 2 3. ابتدي اشتغل كمان العمودين اللي وراهم، عمودين كده، 1 يبقى 1 2 3. هاخد كمان الفراغين اللي جايين باللون الابيض ده، 4 5. والعمودين الاخرانيين هيكونوا طبعا في النهايه. طيب هرجع معلش الحلقتين دول اهم، هرجع اسيب اللون الابيض هنا، هسحب، انا بسيب كده بس هسحب كده اهو من الامام اللون القلب، وابتدي بقى اشتغل اخر عمودين بلون القلب. معايا عمود 2، ووصلنا للزاوية بشتغل فيها زاوية مكونة من 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة كده، 1 2 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ 1 2 عمود. بكمل المجموعة اللي بعدها بنفس اللون لغاية ما اوصل لاخر عمودين بشتغلهم بايه، بلون اللي هي لون القاعدة الابيض كده، عمود. كل الاعمدة بقى اللي جاية بشتغلها بنفس اللون اللي انا ماشية بيه لغاية ما اوصل ايه لاخر عمودين. وصلت لاخر 3 اعمدة، العمود اللي جاي بنفس اللون، لكن ما ننساش ان احنا في منتصف العمود بخرج بحلقتين من نفس اللون. وبعد كده بعمل ايه، تعالى انت هنا عشان ايه كل واحد يبقى في مكانه. هنزل اللون القلب واخلي معايا لون القاعدة، اخرج بيه من الحلقتين اللي عندي على الابرة. لون القلب معايا، بصوا يا بنات انا ماسكه الفتلتين معايا في ايدي، واحده بتكون في الخلف هنا اهو بثبتها بالصباع الاوسط والصباع ده، والتانية بشتغل بيها. ابتدي اشتغل العمودين اللي في الاخر باللون الابيض كده، 1 2، والزاويه باللون الابيض. وما ننساش الخيوط لان احنا بنبدل طول ما احنا شغالين كده، 1 2 1 2 سلسله، 1 2. العمودين اللي جايين بيكونوا باللون الابيض بشتغل 1 كامل، وبلف الخيط، بدخل الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين باللون ده، وارجع اسيب الابيض ومعايا في الخلف واسحب باللون القلب. اشتغل 7 عمود بنفس اللون اللي معايا لون القلب، 1 اللون الابيض في الخلف يا بنات ما ننساش، 2 3 4 5 6. رقم 7 بلف الخيط على الابرة، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب اللون دوت تحت وارفع الابيض، هسحبه من الحلقتين واشتغل الاخر عمودين باللون الابيض، 1 2. الزاوية باللون الابيض، ودايما الزاوية بتكون مكونة من 2 عمود، 2 سلسلة، 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 سلسلة، 1 2. العمودين اللي جايين بردك باللون الابيض، 1 2. هنزل الابيض وارفع لون القلب. هرجع بقى اكمل كل الغرز اللي جايالي بما فيهم الزاويه لغايه ما اوصل لفين. العمودين دول هشتغلهم بالابيض، يعني بشتغل كل دول بنفس لون القلب، اما الاخر عمودين بشتغلهم باللون الابيض. بكمل على كل عمود عمود لحد ما اوصل للزاويه.
وكمان باخد عمودين بعد الزاوية لغاية ما وصلت للزاوية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي اشتغل اول عمودين من الاعمدة اللي تحت باللون هو كده واحد، والتاني بنفس اللون بس بغير الخيط في اخر حلقتين، واكمل بقى بقية الغرز الباقية الاتنين بنفس اللون. واحد اتنين، هسحب معايا خيط القلب، واحد اتنين تالت سلسلة ارتفاع بدخل فيها بقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي بداية الشغل كله يكون باللون الابيض. واحد اتنين تلاتة سلسلة، وبعتبر نفسي اشتغلت فوق اول غرزة غرزة زيها، هكمل اتنين اللي بعدها كمان، واللي بعدها. لسه مستمرين باللون الابيض. السطر اللي جاي كله بيكون باللون الابيض فقط لا غير، ولو حابة كمان تزودي بقى عن السطر اللي جاي اكتر من سطر تاني براحتك. كده الزاوية هنشتغل واحد اتنين، واحد اتنين سلسلة كمان، واحد اتنين. هاخد اول غرزتين من الزاوية من بعد الزاوية هشتغلهم باللون اللي هو الابيض كده واحد، وتاني واحد هنغير فيه اللون. الف ادخل خيط واخرج من حلقتين، في حاجة معلقة بسم الله، وهسيب الابيض هنا واسحب اللون القلب. واحنا بنشتغل ناخد بالنا ونظبط شغلنا يا بنات عشان كل حاجة تبقى جاية ايه دقيقة ومنسقة وحلوة. هشتغل 7 غرز بلون القلب، والابيض معايا في الخلف ما ننساش. واحد اتنين، وانا باخد بصوا بدخل حرف الفي وباخد معايا اللون الابيض اهو. تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة. ارجع تاني اسحب اللون الابيض من اخر العمود السابع، ارجع اكمل. هيتبقى لي كام؟ واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة، بشتغلهم باللون الابيض. واحد اتنين تلاتة. بعتذر يا بنات عن فصل الاضاءة. كده اشتغلنا تلاتة اربعة خمسة ستة. هيقابلنا الزاوية بشتغل فوقيها زاوية مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. واحد اتنين، واحد اتنين سلسلة كمان مرة، واحد اتنين. اشتغل 6 عمود باللون الابيض، وفي السادس بغير اللون. واحد اتنين تلاتة اربعة مظبوط كده، دي الغرزة اللي بندخلها. خمسة ستة. كده بعد الزاوية واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة. تمام. هنزل الابيض، هرفع لون القلب. دايما بيكون عندك اتجاه، واحد في الخلف وواحد في الامام. لما بنزل الابيض دايما بنزله في الامام، لما بنزل لون القلب دايما بيكون في الخلف، بس مش في الامام، بيكون قدامي كده في الشغل. لا يا بنات، هو بردك ايه، بصوا اهم الاتنين. واحد هتبص تلاقيه هنا تحت، وواحد هيكون من فوق. خلاص بيكونوا كلهم في ظهر حرف الفي. هشتغل بقى بعد كده 3 غرزة عمود باللون القلب. واحد اتنين تلاتة. مش عارفة ايه بس موضوع الاضاءة ده.
بنكمل. وفي رقم 3 ببتدي اغير اللون، بلف الخيط واسحب من حلقتين واسيب اللون المختلف وارجع تاني للون الابيض واخرج بيه من الحلقتين الباقيين. هكمل لغاية ما بوصل لغاية الزاوية كده. 1 2 3 4 5 6، يعني قبل ال3 اللي في المنتصف دول 6 ابيض وبعدهم 6 ابيض. الزاوية مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود كده. 1 2 1 2 كمان مرة 1 2. برجع تاني 6 عمود باللون الابيض. 1 2 3 4 5 6. ابتدي اغير اللون. ابتدي اشتغل 7 غرزة عمود بلفة باللون القلب. 1 2 3 4 5 6 7. نخرج من حلقتين، بسيب لون القلب وباخد اللون الابيض من باقي الحلقتين. اكمل اخر عمودين بلون الابيض. 1 2. بعتذر جدا يا بنات النهاردة عن موضوع الاضاءة، بس ان شاء الله هظبطه في الفيديوهات اللي جايه باذن الله. اعذروني وسامحوني، العفو منكم طبعا. الزاوية 1 2 1 2 سلسلة 1 2 عمود. وبكمل بقى بقية السطر كله باللون الابيض. والسطر اللي جاي كده خلاص بيكون القلب زي ما احنا شايفين اتكون معانا كده. بكون وصلت لنهاية السطر بغرزة العمود بلفة بنفس اللون اللي معانا. السطر الجاي انا مش محتاجة خلاص اسحب اللون دوت، بسيب منه 10 سنتي وبعد كده بنضفها تحت الغرز. ومش محتاجين حتى كمان نسيب ال10 سنتي وننضف بإبرة التنظيف، لان احنا اشتغلنا عليه بما فيه الكفاية. نقدر نقص على طول. السطر اللي جاي كله بقى بيكون زي اي مربع اعمدة بقفل في 3 سلسلة ارتفاع، وبشتغل فوق كل عمود عمود زيه، وفوق السلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. بس كل السطر كله بيكون بنفس اللون القاعدة اللي هو بيكون معانا النهاردة هو اللون الابيض. بشتغل بقى بنفس الطريقة بشكل طبيعي. 1 2 3 سلسلة، وفوق كل عمود بيقابلني عمود، وفوق السلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل السطر كله بنفس الطريقة وارجع لكم نشوف شكل ايه مربع القلب معانا مع بعض. وزي ما قلت لكم هو مجرد تلاعب بالالوان زي ما احنا شايفين من ورا ومن قدام. الشكل نظيف جدا، مفيش اي حاجة زيادة. دي ممكن تكون بس الخيط مش مشدود معايا شويه. ناخد بالنا حتى كمان من شدة الخيط يا بنات. بس طبعا الظهر مش مشكله ان هو يبان حاجه زي كده، دي مش مشكله او مش حكايه. اكمل بقى المربع كله بنفس الطريقه. طريقه التشبيك بتكون بالخيط والابره، او باستخدام غرزه المنزلقه، او باستخدام غرزه الحشو، او باستخدام تشبيك الاعمده اللي احنا شرحناها مع بعض. وشرحت معاكم 10 طرق لتشبيك المربعات. اتمنى طبعا ان انتوا تتابعوها، واتمنى ان هي تنول اعجابكم. بكمل بقى السطر كله بنفس الطريقه بطريقه مربع الأعمدة. أتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي وافكار جديدة من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. بعتذر طبعا على الاضاءة النهاردة، وبقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.